شوية نتاع زبدة ولا مارغرين، كل واحد واش يحب يدير. نحطوها لهنا ونحاولوا نذوبوا هذيك الزبدة في الكسكسي تاعنا، ويكون كيما نقولوا في البربوشه تكون واجده. Voilà، كيف هكا. الفيديوهات تاعي كاين بزاف يقول لي راك تهضر بزاف، راك ادخل طول في صلب الموضوع. خاوتي، انا نحب نعطيكم ال détail نتاع ال détail، باه كل واحد كيما نقولوا الوقت اللي يجي يجرب الوصفة اللي يشوفها يكون عنده ال détail الكل. ما هذيك نتاع juste دقيقة وليه ليه، هذيك انا ما نحبش، ماكش راح تستفاد مليح. Donc اني نحاول الفيديوهات تاعي ديما نطول فيهم هكا باش نعطيكم ال détail الصحيح. خلاص، هذاك هو، ما نقدرش انا نعطيك حاجة هكاك برك. Donc اللي يحب على الوصفة يقدر يستحمل ويتفرج الفيديو حتى الاخر normal. Voilà، كيف هكا، c'est bon. حلينا الزبدة نتاعنا مليح، دركا juste نخليوها تبرد برك. المرقه تاعنا ثاني كيف كيف راهي واجده، خليوها تبرد ونجيو من بعد نقدموها في طبق التقديم. C'est bon، نجيو لهنا من بعد ما وجد كلشي نتاعنا ونجيو نقدمو البربوشه تاعنا. ما شاء الله، شوفوا ربي يبارك، كل حبه وحدها. Voilà، ان شاء الله الطبق هذا ينال اعجابكم. Voilà، نجيو هكا نحطو الكل هنا، وشوفوا الطريقة تاع ناس بكري هذيك اللي كانوا يديروها قبل، اللي كيما نقولوا قبل ما يحطوا الكسكسي يجيو لهنا ويديروا ثقابي كيف هكا باش الصوص تاعنا تقيس في البلايص الكل. Voilà، هكا نجيبو une louche ونبداو نسقيو في الكسكسي تاعنا. الله يبارك، المرقة حميمرة ولا أروع. Voilà، هكا voilà. Voilà، هكا نحطو البطاطا نتاعنا، الجريوات.